السلام عليكم. اليوم غنشوفوا الصفحة 164. من هنا للفوق غيبداو الصفحات المهمة جدا، هي اللي من خلالها غتعرف انت واش فاهم الدروس اللي دازو ولا ما دازوش. هادو هما الامتحانات اللي كتولي دير لنا امتحان في الدروس اللي دازو، راه هذا هو امتحان، يعني الا قدرتي تجاوب عليه بوحدك راك فاهم الدروس السابقة. عندنا ايفالياسيون اي كونسوليداسيون، تقويم ودعم، الوحدة الخامسة، الأسبوع الخامس. هاد الصفحة هو امتحان خاص بالغرامير، يعني الدروس السابقة مجموعة أسئلة عليها، نحاول نخدموهم جميع. السؤال الأول يقول entoure، يعني دور على les verbes et souligne وسطر le complément d'objet direct. قالك دور على الأفعال وسطر على complément d'objet direct. بحال كما عرفنا المكمل ديال الشيء المباشر، بحال كتقول مفعول به في اللغة العربية. مثلا جو مونج اون بوم، جو فاعل، مونج فعل، اون بوم بحال تقول مفعول به هو لو سي او دي. بالنسبة اللي فيهم كما شرحنا اللي فيهم ا لا بريبوزيسيون ا ولا دو اللي كتكون غالبا هادوك لو سي او اي كومبليمون دوبجي انديريكت. هنا قالك اسيدي سطر نعم تلقى سي او دي، قلتي سي او اي ما تسطروش ياك، وقال لك دور على لي فيرب. نمشيو جملة بجملة. قالك جو فورني دي efforts pour expliquer، أنا أبذل مجهودات لكي أشرح. كما كنقول ديما خذ واحد ورقة ولا كارني حداك وبدا تسجل فيه الكلمات اللي كنشرحهم بالعربية باش تحفظهم ويوليو عندك مكتسبين، يولي عندك داخلين في الرصيد اللغوي ديالك. جو فورني، لو فيرب شنو هو؟ فورنيغ، ندورو عليه. جو فورني كوا، أنا أبذل ماذا؟ أبذل مجهودات، إذا مجهودات هو لو سي أو دي، نسطرو عليه. جو فورني دي زيفور. هنا قالك لي روندونور اللي كيتسالاو بورت دي كاسكيت، كيلبسو كاسكيطات. إذا فين هو الفعل هنا؟ الفاعل هو لي روندونور، بحال هنا اللي شفنا الفاعل هو جو، إذا الفاعل هو دوك اللي كيتسالاو. شنو الفعل اللي دارو؟ هو بورتي، لو فيرب بورتي. ندورو عليه. شنو كيلبسو؟ دي كاسكيت. il porte quoi؟ دي كاسكيت. ديما السي او دي باش نتعرفو عليه اما نسولو كي ولا كوا، بورت كي ولا بورت كوا. سي او اي كنسولو دو كي ولا ا كي ولا ا كوا، دو كي دو كوا. les arbres absorbent le gaz carbonique. الأشجار تمتص الغاز الكربوني، يعني أنها معروف على الأشجار بأنها تنتج أكسجين، كتعطينا الأكسجين وكتمتص ذاك ثاني أكسيد الكربون. إذا لو سوجي هو les arbres، لو فيرب هو absorbe، le verbe absorber تمتص. Le gaz carbonique هو le CO2. Il absorbe quoi? Il absorbe le gaz carbonique. إلا قلنا A كي ولا A كوا ولا 2 كي ولا 2 كوا غيكون COI. هنا الجملة الأخيرة vous réfléchissez à une solution. السوجي هو هذا الفاعل، الفعل هو هذا le verbe réfléchir. أنتم تفكرون في حل à une solution. Vous réfléchissez à quoi؟ une solution. إذا هذا ماشي سي أو دي، هذا سي أو إي ما نسطروش عليه. واضح؟ ندوزو السؤال رقم جوج. السؤال رقم جوج ماذا يقول؟ السؤال رقم 2 يقول souligne le complément d'objet indirect. هنا العكس ديال اللي شفنا الفوق. الفوق كانوا طالبين منا نسطرو على لو كومبليمون دوبجي ديريكت، هنا العكس، نسطرو دابا على لو كومبليمون دوبجي انديريكت الغير مباشر سي او اي. اي اونتور لا بريبوزيسيون كي لو بريسيد، ودورنا على ما ندوروش دابا على لو فيرب، ندورو على هذيك البريبوزيسيون اللي كتسابقو، مثلا ا ولا دو. هنا لو غيد انونس ا سون امي. اذا هنا لو غيد انونس، لو فيرب هو انونسي. هنا le COI هو son ami. هنا la préposition. إذا à qui؟ السؤال هو le guide annonce à qui؟ à son ami. إذا son ami COI هذه la préposition ياك. هنا الجملة الثانية شنو بعدا؟ شنو il annonce quoi؟ le départ des randonneurs. الجيد يعني ذاك المرشد كيعلم صاحبه بأن هادوك بالرحيل الذهاب ديال دوك اللي كيتسالاو.
il s'intéresse هو يهتم il s'intéresse يهتم à la sécurité. Le verbe s'intéresser هنا à quoi? À la sécurité. إذن هذا هو COI وديك A هي la préposition اللي فرقاتهم مع le verbe. À la sécurité des gens bien sûr. إذن كاملة نديروها كاملة لأن السلامة ديال الناس نديروها كاملة. هنا les touristes السياح مالهم se souviendront سيتذكرون de ce guide غادي يتذكروا se souviendront de qui? De ce guide de lui. إذن شنو اللي كيهمنا ce guide هو COI. La préposition هي de. Se souviendront de qui? De ce guide. هنا car لأنه il s'intéresse يهتم à leur état physique بحالتهم المدنية يعني كيهموا الصحة ديالهم أنهم ما يوقع لهم والو. il s'intéresse à leur état physique. إذا فين هو السي هو leur état physique. la préposition اللي كتفرقوا هي هاد la préposition à. واضح؟ ندوزو للسؤال رقم 3. قالك ريكري أعد كتابة هذه الجمل. ريكري سي فراز هاد الجمل اللي عندنا على فورم نيجاتيف. لا فورم نيجاتيف يعني في النفي. حاول ديرهم في النفي. هما في الإقرار أنت ديرهم في النفي. مثلا عندنا هنا tu ramasses les feuilles mortes. أنت تجمع ديك الأوراق الميتة ديال الأشجار. شنو غنقولو؟ بغينا ننفيو هاد المسألة غنقولو tu. وقلنا ديما بأن هاد لي مو دو نيغاسيون كيكونوا كيونكادريو لو فيرب يعني وحده كتجي قبل منه وحده موراه. tu ne ramasses pas. أنت لا تجمع الأوراق الميتة لي فوي مورت. واضح؟ ندوزو الجملة اللي موراها شنو كتقول؟ Nous évitons toujours de provoquer des incendies en forêt. نحن نتفادى دائما أننا نتسبب في حرائق في الغابة. إذا شنو غتولي؟ بغينا ننفيوها نقولو عندنا toujours. شنو غتولي؟ toujours من كنفيوها كتولي جامي. دائما كتولي أبدا. ياك؟ قلتو واش درناها؟ نقولو نو تجي شويه كتابه معدله. نو ني. علاش درنا هاد هاد الشرطه؟ لان تلاقى او مع ايفيتي مع اخرى. اذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق. دو فويال ما كيتلاقاوش في الفرونسي. نو نيفيتون توجور شنو غتولي؟ جامي ابدا. نو نيفيتون جامي les incendies en forêt. الحرائق في الغابة يعني كنردوش بالنا les incendies en forêt. ندوزو الجملة الأخيرة. الجملة الأخيرة كيقولك vous participez encore. عقل encore باش كنبدلوها plus باش كنفيوها بديك plus. قالك أنتم تشاركون باقا كتشاركوا في المساريات دوك الخرجات. إذا اش غنقولو؟ ما بقيتوش تشاركوا يعني كنتو كتشاركوا مبقيتوش كاع تشاركوا. غنقولو vous ne participez encore. اش كتولي؟ كنتو مازال عاقلين. vous ne participez plus. كتولي plus encore كتولي plus à la randonnée. كملوها. ندوزو للسؤال رقم 4. نشوفو رابعا شنو مطلوب منا. جو كونسوليد مي زاكي. سوليني اون بلو سطر بالزرق لو سي او دي يعني كومبليمون دوبجي ديريكت مباشر لما كيكون سابقه بريبوزيسيون ا ولا دو. اون فير سطر عليه بالخضر. ولو سي او اي لو كومبليمون دوبجي انديريكت سطر عليه بالخضر. سي او دي سطر عليه بالزرق. اذا غنشوفو نشرحو الجمله الاولى.
nous avons pensé à notre promenade du dimanche. حنا فكرنا في المسارية ديالنا، في الخرجة ديالنا ولا النزهة ديالنا ديال الحد. إذا لو فيرب فين هو هذا؟ شنو كيفرقوا مع لو كومبليمون؟ هذا بريبوزيسيون ا. إذا هذا اش كيتسمى؟ سي ان سي او اي. سي او اي باش بدنا نسطو عليه بالخضر. واضح؟ نشوفوا لقينا شي سي او دي نسطرو عليه بالزرق. قالك tu aimes les promenades. أنت تحب المساريات. إذا tu aimes quoi؟ les promenades. نسطرو عليها باش بالزرق. اللي ما عارفش يشوفها واش كاينه بريبوزيسيون ولا ما كايناش. واضح؟ viens avec nous. أجي معنا. أنت كيعجبوك المساريات أجي معنا. avec nous. دي آدم. يقول آدم à son frère. لمن كيقول آدم؟ لخوه. à son frère. à qui؟ à son frère. إذن هذا c'est un C O I. واضح؟ je ne peux pas. أنا ما نقدرش. je ne peux pas le verbe pouvoir. أنا ما نقدرش نجي معكم. علاش؟ j'ai perdu. il a perdu quoi؟ mes espadrilles. إذن هذا ماذا فقد؟ كوا ماشي أكوا ولا دو كوا ولا أكي ولا دو كي. إذن هادو سون هذا شنو كيتسمى؟ مي اسبادري. إذن هذا سي ان سي او دي. فقط مشات له السدة ديالو إما تقطعت ولا سرقوها له. إذا تفاهمنا شنو كتلاحظوا في السي او اي؟ هو سابقة أ. سابقة أ. سي او دي ما سابق والو. يقول لك لي راه مشروكه مع بروموناد. بحال مثلا نقولوا المتجولون. هذه بحال ال ماشي مفروقه عليها. فهمت؟ ما نقولش بروموناد. هذه راه ال ديالها. فهمت؟ سي ان ديتيرمينون. كنقولوا مثلا ان غارسون ولا لو غارسون. ان غارسون راه نكره، لو غارسون راه معرفه. هذاك ان ولا لو راه ديتيرمينون، راه لاصق مع الكلمه، راه ماشي زايد عليها بحال هاد ا ولا دو بريبوزيسيون. واضح؟ ندوزو للتمرين رقم 5. السؤال رقم 5 يقول complète avec un COI. أتمم ب un complément d'objet indirect. مكمل غير مباشر. Vous jouez à quoi؟ Vous jouez مثلا à cache-cache. Vous jouez à cache-cache. نتوما كتلعبوا cache-cache. مثلا vous jouez à la maison. Vous jouez à la cour de récréation. كتلعبوا في ساحة المدرسة. اللي بغيتي ديرها ديرها. هنا il se moque de quoi؟ هو كيتفلى على ولا كيضحك على de son frère مثلا. كيضحك على خوه ولا كيتفلى على خوه. il se moque de son frère. هنا le garde forestier حارس الغابة s'occupe de quoi؟ s'occupe de la forêt. يهتم ولا حاضي شنو؟ حاضي الغابة. s'occupe de la forêt. نتوما كتلاحظوا هادو هما اللي خلاوه باش يكون سي او اي. هاد لي بريبوزيسيون اللي سابقين. les élèves parlent à شنو نقولوا؟ les élèves parlent à مثلا لا ديريكتريس. الدراري كيهضروا مع المديرة باش تخليهم مثلا يمشيو في رحلة. لا ديريكتريس. ندوزو الجملة الأخيرة شنو فيها؟ قالك نو غيفون أ. نحن نحلم أ مثلا أ نوتخ افونيغ. نحلم بمستقبلنا. نو غيفون أ إتخ ولا أ ريوسير ولا أ إتخ des artistes célèbres ولا فنانين مشهورين. ممكن دير أي جملة طاحت لك في بالك. ندوزو للتمرين رقم 6. شنو مطلوب منا؟ transforme ces phrases. حول هذه الجمل المنفية نيجاتيف يعني فيها أداة النفي ذوات النفي en phrase affirmative. يعني كنا مولفين أن كيقولون لي phrase affirmative كما شفنا حولهم لفراز نيجاتيف. دابا العكس. هاد الجمل اللي عطاوك جمل منفية أنت غتردهم جمل إقرارية.
Adam ne veut jamais faire de randonnée. تابع. إذا قال لك حيد هذوك لي مو دو نيغاسيون. Adam ne veut jamais faire de randonnée. Adam ما باغيش نهائيا يمشي يبقى يتسالى ولا يخرج في دوك الخارجات والنزهات. إذا شنو نقولوا؟ شنو جامي شنو كتكون؟ توجور. جامي كنردوها توجور. Adam veut نقولوا Adam هذيك نو كطير. الفعل كيبقى بوحدو. veut جامي كتولي توجور. veut توجور. آدم كيبغي ديما يخرج في المساريات. faire de randonnée. واضحة؟ الجملة الثانية شنو فيها؟ قالك les rongeurs ne mangent plus les jeunes pousses. les rongeurs هما القوارض هما دوك اللي كياكلوا دوك مثلا الشجيرات الصغار البراعم الصغار اللي عاد كينوضوا ولا هذاك. اذا هاد القوارض ما بقاوش ياكلوا هذوك البراعم الصغار ديال النباتات. شنو نقولوا؟ لي رونجور مونج وبلي شنو كتولي انكور بلي كتولي انكور الاصل ديالها. اذا لي رونجور هما القوارض اللي عندهم بحال داير بحال السنجاب وعنده السنينات. لي رونجور mange plus كتولي encore. les jeunes نقولوا بحال باقين كياكلوا دوك البراعم الصغار ديال النباتات pousse. الجملة الأخيرة قال لك cet arbre n'est pas bien protégé. نقولوا cet arbre ne pas كتحيد tout simplement. cet arbre est bien protégé. يعني هاد الشجرة راه محمية مزيان. واضح؟ هذه هي الصفحة 164. كنشوفوا هاد الأوتو إيفالياسيون نديرو فيهم كاملين وي. هذه هي الصفحة 164 انتهى.